طلقت من الرجل هي كلمته يوم طارق، الصدق يبين بالحقائق حثاثه، وعاد عزوم الجيد لها كل بارق، على الطيب والعز والخير انعاثه، ولا كل من قدق بكل المطارق، فنان متعلم مسمار عطافه، عاد العقل من ميزات رب خالق، أعطاه ميزة قبل آدم وبعاثه. قال لك ما كل من قال الله الله صادق، ما كل من قال الله الله صادق، وعد القلوب فيها نوايا خبيثة، ولا كل من عاف فيك صار حاذق، وعد العرب تلوم اللوم راته، ولا كل من قد قال لك ابشر يعانق، لاجلك رعاريع الحيود باجتثاثه، البعض يظن انها كلمة ليس فارق، عنده ثمنها وقولها بكل مغاثه، فخل كلامك لك ثمن كل خافق، ولا فخل منك حديث ما تحثه، ثمن الرجل هي كلمته يوم طارق، الصدق يبين بالحقائق حثاثه، وعاد عزوم الجيد لها كل بارق، على الطيب والعز والخير نعاته، ولا كل من قدق بكل المطارق، فنان متعلمة مسمار عطافه، عاد العقل من ميزات رب خالق، اعطاه ميزة قبل ادم وبعاده.